السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد، السيدة بوشبوطي ربيعة تتقدم يعني ليزيليكسيون الرئاسيات. راني بزاف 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 كما يقولوا ديسو باغ لي ريترافتير اللي راهم يقولوا بلي انايا شغل اغريسي ولا شغل. لا لا لا، الحق يقال على ان ما البروغرام تاعي دوك نسينا عندنا الفرنسي. Je pense que mon programme il est logique dans le sens où على بالكم la fin du monde c'est juste après 2014. ما الذي تاع الدين وحزب الدين عنده beaucoup de la chance راح الجنة، وذاك المغبون راح يفوت على فعلا على غاندي اكسيتيرا ايتو. مامو كان يربح دعوية. شوفوا ان شاء الله ربي يبقيكم بالستر. فوتوا عليا واحد لا ليبرتي. نقولكم حاجة، كاع الناس في لابريزون اللي يسرقوا اللي يخدعوا ربي بيان سور كاع في لابريزون. دوك نبدي لي بريزون نقولكم وين فوق البحر، ندير دي مارينا كيما في دبي. رحت ما شاء الله ما شاء الله. ونزيد تاني نرجع شنابط تاع بكري البياعين بيان سور. انا ما نقطع اليدين ما نقطع الريسان. نو جو سوي بور لا بين دو مور. ولكن سي سا دون لو تكست لازم نقول بور في لا تيلي ومن بعد ندير واش نحب. جو سوي كونتر لا بين دو موردر et pour la peine de mort. يعني ضد الجنازة نهائيا sans sujet. فيما يخص لا بريفيرونس ناسيونال، انا نقول اولا البترول لازم يكون une préférence nationale، c'est-à-dire الناس قاعد تشرب منه، الناس قاعد تبيع منه، الناس قاعد تسوق به. بصح قبل ما يكون عندكم بترول لازم يكون عندكم تاني لا فواتور. Donc obligation d'avoir une voiture pour avoir une paille pour aller dans les puits de pétrole. Une voiture تجيبها نرجع على facilité بلا ريبان، c'est-à-dire دير 100 مليون تشري 50 مليون en 25 ans. 25 ans bien sûr le temps نكون انايا مازالني بريزيدون، باسكو كانت في الدوزيام موندات فوتو على انسان واحد اخر سي تيرميني. ولكن واش نقدروا نقولوا على كل حال نسقم خماري هدايا، خمار زعما بالكولاج باللاتكس. نقول كونسيرنون يعني دي بروجي دي كيستيون تري امبورطونت. لا بروتيكسيون de l'homme, parce que la femme c'est elle qui attire l'homme, c'est pas l'homme qui attire la femme. Donc à partir du moment où une femme très fragile, il va y avoir des radars anti-dragage. ويلك يا مرا، ويلك مزوجة ولا لا، ويلك طلقي على راجل. نكابتيك نفلاشيك 1000 euros la première fois, 2000 euros la troisième fois, 4500 euros la cinquième fois ou la 10e fois. كتعرفي واش ندير لك يا بنتي؟ نجوزك عندي انا. هي الجوج تاع لي زالجيريان، ما كاش لي جوج لي تريبونو، خلاص سي تيرميني، ما كاش الامان. نجوزك انايا بصفتي يعني كيفاش نقولوا حكم القضاة. انا هي في هاد لو بي نحكمك، نرجعك للطريق، ما نضربك ما والو، نفويتك. جا كومبري لو ريست دو بروغرام نرجعوا لحدا، نرجعوا الجلوريا تاع الزمان، نرجعوا الكلاكو الجلوبو، نرجعوا الفستان. شوفوا على الفستان كنت ما شاء الله الفستان كنت تشينا كاين بغيكو كاين كلش. نحي واش نحي يا ربي؟ ما نحي والو بخوميي موندا، باسكو بخوميي موندا لازم نقدم نفسي كإنسانة محترمة. نقولهم كاع وي بصحة ولي غارد دو كور تاعي يكونوا كاع دي زون ماريي، فوالا عندهم كاع السنات، سيجر اللحية القميص تو et si possible ce sont des aveugles باش on sait jamais ما تعرفش عينهم يخزروا فيا، بس كان يخزروا فيا نقبلهم عينيهم. Suite du programme les jours suivants. Votez, continuez à voter. C'est tout ce qu'il vous reste à faire dans ce pays.
فوتي ربيع الشبوطي بوش الشبوطي بنت الحاج احمد الله الله يرحمه بعلا، اللي ما تصليش لا ما يصليش يخرج من دارو. الراجل يسأل انت يطيرو يديرو جناح ويطيرو. سي لا بال ايبوك. الجوامع باش نقول لكم بصح دي فوا التراويح نكرهو فيهم من العالم، بصح كنا نروحو دايما. حتى واحد المرة اختي تيتا بدات تشغل بابا ما صدقت لها في الجامعة، لا ما راحش للحبس بريزون. قعدت كالكو طون بعد انا غير لي بروبليم. و فوالا نقول لكم فوتو ربي باش تبوط حزب الدين vous allez réussir dans ta vie, dans la mienne aussi, et des affaires moi je fais pas. ديتشي بتي ونروح.